يا رب، انت رب العزة، انت ربنا، انت رب العزة، انت رب العزة، وانا عبد من عبادك. لا حول لي ولا قوة، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، رب العرش العظيم، رب السماوات والارض، مالك الملك والملكوت، الحي الذي لا يموت، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اقسم بالله انا باجي كل يوم جمعة المقابر اقعد ساعتين وثلاثة اقول يا رب ارجع لحق ابني. كل يوم في صلاتي بدعو الله عز وجل، هو العالم بي، ما حد يعلم اللي في صدري غير رب العالمين. والله يا ناس ما حد عالم بي ولا اللي في قلبي الا رب العالمين، ربنا سبحانه وتعالى. ابني يا ولاد ده كان فلذ كبدي يا ولاد، ومات غادر، مات غادر، غدر بيه، خارج من شقتي، خارج من عندي، امن مؤمن مع محمد ابو العز، مع محمد ابو العز. يا عايده يا عايده يا ام محمد، ابني خارج مع ابني، لكن من عندي دار ابراهيم ابو الالفي، لكن العربيه بتاعت ابني، وياخده يوقعه على الكافيهات، وابني ماهوش في كافيهات ولا حاجه، وياخده يعطف يرميه في الكاميرا على الكوبري، يقفوا من على الكوبري. اقول له انت فين يا احمد؟ يقول لي يا ماما اطمني انا على كوبري الجامعه مع محمد ابو العيد. دخلت نايس ليه انت يا رب؟ عشان انت نيمتني على مسكرات الموت عندي، بس يعني بس انا ما اعرفش، ما حسيتش يا رب، والله ما حسيت الا الصبح. الصبح حسيت ان ابني مات، الصبح ده حسيت ان احمد ابني مات، حسيت ان احمد ابني مات. ابو كمان حبيبي، حبيبي يابا، ربنا يرحمك وحقك يرجع يا حبيبي، يا حبيبي نام وارتاح. والله الذي لا اله الا هو، والله الذي لا اله الا هو، حقك ان شاء الله، ان شاء الله جاي بامر الله، بامر الله، بامر الله عز وجل. ربنا ما بيرضاش بالظلم، ربنا ما بيرضاش بالظلم، ان ربك لا بالمرصاد، ان ربك لا بالمرصاد. انا مؤمنه بالله وقضاء وقدر، انا مؤمنه بالله وقضاء وقدر، لا اله الا الله وحده لا شريك له، بس انا عايزه القصاص. رب العزه هو اللي قال كده، ربنا سبحانه وتعالى هو اللي قال كده، وانا طول ما فيا نفس يا احمد اجري ورا حقك يا حبيبي، طول ما فيا نفس وابوك فيه نفس يا حبيبي، طول ما فينا نفس هنجري ورا حقك يابا. دمك مش هيروح هدر يا قلبي، نام وارتاح يا حبيبي، دمك مش هيروح هدر يا حبيبي، والله نام وارتاح يا حبيبي. بزعقولي عشان بعيط يا احمد، وانا ما بطلش اعيط عليك يا قلبي، كنت بر بيا جدا يا احمد، ما اعرفش ان انت كنت مفارق، يعني ما اعرفش ان انت مفارق بدري. ربنا سبحانه وتعالى ما اداش علم الحال، ربنا سبحانه وتعالى ما اداش علم الحال. كنت استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم واتوب اليه.